سأعرض أمامكم الآن مجموعة من التسريبات الجديدة لملفات وفيديوهات إبستين التي لم تعرض من قبل، حصرياً لقناة صدى حكاية. لكن قبل أن أبدأ، تعبت كثيراً وبذلت مجهوداً كبيراً حتى جمعت هذه الفيديوهات، لذلك يمكنكم تقدير هذا الجهد فقط بوضع إعجاب للفيديو. الفيديو الذي أمامكم هو مجموعة من المقاطع التي كان يصورها إبستين بنفسه للفتيات اللواتي كان يعرفهن، لكن ما الغرض من ذلك؟ لا أحد يعرف. فتاة في السيارة، فتاة تتحدث بأشياء غريبة، مشاهد قصيرة لكنها تثير الكثير من التساؤلات. الآن أمامكم بعض الفيديوهات من الغرفة الحمراء الخاصة بإبستين، والتي كان يصور فيها بعض الفتيات وهن يرقصن. بعضهن يقمن بتصرفات غريبة، بعضهن يظهرن في حالة غير طبيعية وكأنهن تحت تأثير مواد ما أو في حالة سكر، وأحياناً تظهر أكثر من فتاة في المشهد نفسه. بعضهن يأكلن وبعضهن يتناولن أدوية غريبة، وكل ذلك موثق بعدسة الكاميرا. وإليكم مشهد من الإعصار الذي ضرب الجزيرة، وسنتحدث عنه في حلقة كاملة، فانتظرونا. كما يظهر في أحد المقاطع أنه يصور فتاة وهي تتسوق أمامه، لكن ما الهدف من هذا التصوير؟ لا أحد يفهم. وفي مقطع آخر يصور شخصاً غير واضح المعالم وهو يقلب تمثالاً لفتاة. المشهد غريب، ويبدو أن هذا الشخص يكتب على التمثال أو يفعل شيئاً غير واضح، ولا يعرف ما الغرض من ذلك. This is why you guys are here. فيديو نادر، يظهر دونالد كامب وزوجته في استعراض لعدد من الفتيات، وهو مقطع غير مريح بالمرة. ومقطع آخر لفتاة وهي تركض أو تتحرك بطريقة أشبه بالحركات البهذوانية. كما يوجد فيديو لإبستين مع كارينا شوليك وهما يرقصان، وهذه المرأة كانت من آخر من تواصل معهم قبل دخوله السجن، وانتقلت أغلب ثروته إلى اسمها، ولا أحد يعلم أين هي الآن. وهنا فيديو يوضح أجزاء من معبد إبستين الغامض. فتاة أخرى ترقص بحركات بهلوانية. إبستين يصور شخصاً مع فتيات على الجزيرة وهن يأكلن، ويصور الطعام والمنظر الخلاب من حولهم. وفيديو غريب لفتاة ترتدي ملابس تبدو كأنها زي مدرسي أو شيء مشابه. السؤال الذي سنحاول الاقتراب منه اليوم ليس سؤالاً واحداً، بل سلسلة أسئلة تبدأ من داخل منازل إبستين نفسها. ماذا كان يحدث خلف هذه الجدران؟ ولماذا تخفي الصور المنشورة أكثر مما تكشف؟ خلال الأيام الماضية أفرجت وزارة العدل الأمريكية عن دفعة جديدة من الصور والوثائق المرتبطة بتحقيقات إبستين، وهي صور صادمة بكل المقاييس، لا بسبب فظاعتها فقط، بل بسبب ما تحمله من دلالات مقلقة حول نمط حياة الرجل وطبيعة الأماكن التي كان يقيم فيها. من بين أكثر الصور إثارة للذعر مشاهدات لحيوانات محنطة داخل منازل إبستين، ليس حيواناً واحداً، بل مجموعة كاملة من الكائنات المحنطة، من بينها كلب محنط ونمر ضخم محنط وضع بعناية فوق سجادة داخل إحدى الغرف، في مشهد لا يشبه ديكور المنازل العادية بقدر ما يشبه قاعات عرض غريبة أو طقوساً غير مفهومة. هذه الحيوانات لم تكن استثناءً، بل جزءاً من نمط زخرفي متكرر في أكثر منزل من منازل إبستين، سواء في منهاتن أو في مواقع أخرى، ما يفتح باب التساؤل حول الرسائل الرمزية التي كان يحرص على إحاطته نفسه بها. وزارة العدل الأمريكية نشرت كذلك صوراً أخرى تظهر أزياء تنكيرية مثيرة للريبة، بعضها يشبه أزياء الأطفال محفوظة داخل غرف المنزل.
هذه الأزياء بحسب المحققين لم تكن معروضة بشكل عشوائي، بل موضوعة بعناية ضمن مقتنيات شخصية، ما يزيد من خطورة دلالتها في سياق القضية. ومن بين أخطر ما ظهر في الصور صورة لغرفة نوم إبستين المزعومة، حيث كشفت التحقيقات عن كاميرا سرية صغيرة مثبتة في زاوية السقف في موقع مرتفع يتيح مراقبة الغرفة بالكامل دون أن يلاحظها أحد. هذه ليست الكاميرا الوحيدة. صور أخرى مما يعرف بغرفة التدليك كشفت رفوفاً كاملة مليئة بالكريمات والمراهم والزيوت والعطور، موضوعة بطريقة منظمة بشكل مريب، وعلى الجدران لوحات فنية، من بينها لوحة لامرأة شبه عارية في مشهد يعكس بوضوح طبيعة ما كان يمارس داخل هذه الغرفة. المحققون وصفوا غرفة التدليك بأنها واحدة من أكثر الغرف انحطاطاً داخل المنزل، ليس فقط بسبب محتوياتها بل بسبب الأدلة التي عثر عليها بداخلها. إحدى الصور المنشورة ضمن الملفات أظهرت كتاباً بعنوان التدليك للمبتدئين وجد داخل المنزل، وهو تفصيل صغير في ظاهره لكنه في سياق هذه القضية يحمل دلالة ثقيلة. الغرابة لم تتوقف عند هذا الحد. صور أخرى أظهرت تماثيل غريبة منتشرة في أرجاء المنازل، بعضها بأشكال صغيرة وغير مألوفة، قيل إنها تشبه تماثيل لشياطين أو رموز غامضة، دون وجود تفسير رسمي لطبيعتها أو معناها. كما ظهرت أقنعة رجالية منتشرة ضمن التصميمات الداخلية، ما أضفى على المكان طابعاً مقلقاً أقرب إلى الطقوس السرية منه إلى الديكور المنزلي. وفي صورة أخرى نشرتها وزارة العدل ظهرت فتاة صغيرة تجلس على كتفي إبستين، وهي صورة أثارت غضباً واسعاً بسبب رمزيتها الخطيرة في ظل الاتهامات الموجهة إليه. الملفات كشفت أيضاً أن إبستين لم يكن يكتفي بجزيرته الشهيرة، بل كان يحرص في كل منزل من منازله على تخصيص غرف ذات طابع غير أخلاقي محدد، وكان يضع في كل غرفة لوحة أو صورة شبه عارية، كأن لكل غرفة وظيفة ورسالة مختلفة. ومن بين التسريبات الأكثر حساسية معلومات وردت في رسائل إبستين الخاصة تشير إلى أنه ولمدة تقارب 15 عاماً كان يعاني من نقص حاد في هرمون التستوستيرون، وهو ما كان يؤثر سلباً على صحته الجنسية. وبحسب هذه الرسائل كان يتناول أدوية وهرمونات لكنها لم تكن تجدي نفعاً يذكر. هذه المعلومة تحديداً دفعت بعض المحللين للتساؤل: هل كان سلوك إبستين محاولة لتعويض خلل جسدي، أم أن الأمر أعمق وأخطر من مجرد اضطراب صحي؟ الصور لم تتوقف عند هذا الحد. إحدى الصور أظهرت تمثالاً لتلميذ داخل إحدى الغرف محاطاً بحيوانات على الجدران في مشهد يحمل رمزية مقلقة. وصورة أخرى أظهرت قدم امرأة، وخلفية الصورة كانت رواية لوليتا، وهي رواية معروفة بطابعها المثير للإشمئزاز في هذا السياق. وفقاً للملفات تم العثور على ما يقرب من 170 صورة محجوبة لنساء في أوضاع جنسية، العديد منها مصنف تحت قسم يحمل عنواناً عاري. هذه الصور كانت ضمن الدفعة الأولى من السجلات الفيدرالية التي ظلت مختومة لسنوات طويلة قبل أن يتم الإفراج عنها علناً في 4 مجموعات بيانات عند 4:04 مساء بتوقيت شرق الولايات المتحدة يوم الجمعة. ورغم صدور أوامر قانونية بجعل جميع الملفات علنية، تؤكد وزارة العدل أن عدداً لا يحصى من الصور لا يزال مخفياً حتى الآن دون تفسير واضح لأسباب الإخفاء. ومن الأرشيف ظهر مقطع فيديو قديم لإبستين يقول فيه جملة صادمة، وهي جملة أثارت جدلاً واسعاً بسبب سياقها الغامض والمقلق، ولا تزال دون تفسير رسمي حتى اليوم. الملفات تضمنت أيضاً صوراً لشخصيات نافذة، من بينها صورة الرئيس الأمريكي السابق بيل كلينتون وهو يسترخي بجانب إبستين وجيسلين ماكسويل وامرأة غامضة داخل حمام سباحة. وصور أخرى وصفت بغير العادية تظهر الأمير أندرو وهو مستلق على أحضان 5 نساء ويتبادل الضحكات مع ماكسويل وكلينتون ومايكل جاكسون في مشهد أثار موجة تساؤلات واسعة. كما ظهرت لوحة مثيرة للجدل داخل أحد منازل إبستين تظهر بيل كلينتون مرتدياً فستاناً، وبسبب كثرة التسريبات المتعلقة بكلينتون يرى مراقبون أن هذا الملف وحده قد يكون مادة لحلقة مستقلة كاملة.
ومن التفاصيل التي أعادت إشعال الشكوك الحديث عن نفق سري كان يمتد من أحد منازل إبستين إلى المحيط، مع روايات غير مؤكدة تزعم أنه كان يستخدم للتخلص من بقايا الضحايا بإلقائهم في البحر حيث أسماك القرش. هذه الرواية لم يتم إثباتها رسمياً، لكنها ظلت حاضرة بقوة في شهادات غير رسمية ومتداولة. كما أظهرت مقاطع فيديو أخرى فتيات يرقصن داخل ما يعرف بالغرفة الحمراء في باريس، وهي غرفة لطالما أحيطت بالغموض وذكرت في شهادات عديدة. الملفات السرية احتوت كذلك على قسم كامل بعنوان قائمة المدلكات ضم 254 اسماً جميعها محجوبة دون توضيح لطبيعة هؤلاء الأشخاص أو دورهم. صور أخرى كشفت عن كاميرات خفية موضوعة في أماكن مرتفعة داخل غرف يعتقد أنها غرف نوم، وكانت إحدى هذه الغرف مزينة بالكامل باللونين الأزرق والكريمي من الستائر المخططة إلى الثريا في مشهد يبدو هادئا في ظاهره لكنه مرعب في دلالته. وفي المجمل كان المنزل مليئا بزخارف وتماثيل غريبة بأشكال وأوضاع غير مألوفة، ما زاد من الشكوك حول انتماءات فكرية أو طقسية محتملة، من بينها اتهامات غير مثبتة تتعلق بالماسونية. كل هذه التفاصيل لا تثبت رواية واحدة قاطعة، لكنها ترسم صورة متكاملة لنمط حياة مظلم ومنظومة مغلقة وأماكن صممت بعناية لتخفي أكثر مما تظهر. وفي النهاية يبقى السؤال الحقيقي: إذا كانت هذه فقط الصور التي سمح بنشرها، فماذا تحتوي الصور التي لا تزال مخفية؟ ولماذا بعد كل هذه السنوات لا يزال ملف جيفري إبستين يخرج لنا بطبقات جديدة من الغموض؟ القضية لم تنتهي، وربما لم تبدأ حقيقتها الكاملة بعد.